ها؟ السلام عليكم. اليوم جبتكم مقطع جديد. اليوم جايب لكم map، واليوم معي ريان. يا هلا وسهلا. اليوم جايب لكم map 5 عوالم. ال map اسمه كذا 5 عوالم. ايش تسوي؟ World 1، World 2، World 3، World 4، World 5. نطات جديدة او قفزات جديدة مضافة للعبة، فراح نجرب كل عالم فيه نطات او قفزات جديدة كلها مختلفة عن الثانيين. فاذا خلصنا من العالم الاول راح يدخلنا على العالم الثاني والثالث والرابع والخامس، يوديك على طول للل level اللي بعده او ال world الثاني. فبسم الله خلونا نبدا. قبل هنا مكتوب support creator، اذا تبغوا تدعمونا ولا تدعمون VSL، يعني اذا ودكم تبغى hint او تبغى مساعدة تضغط على الجرس او تطلق على الجرس، شيء زي كذا. فراح نجرب الحين. اول شيء العالم الاول يقول ابدا من شوف اللي تحت. يا ساتر، لا تعال هنا في عبارة كاتبها. وش My name is pronounced hello father. What? اسمه في okay اسم اللعبة. يا ساتر، السلام عليكم. الو، وش السالفة؟ اتوقع ناخذ هذه ولا شو damn. الو okay ها shoot the double ring for tip. لا لا لا، اصبر يا اخوي، ما نبغى tip الحين. ما اعطاني اصلا. شكلها tip. وين نروح اصلا؟ نرجع. مت اي شو السالفة؟ والله ودانا على السريع. يلا يلا okay. لا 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 اصبر، لا لا لا، الظاهر هنا. okay لم تزبطوا معنا. اصبر، ها؟ Avoid the two hidden trap. كني شفت فخاخ. فتح. yep فتح، بس شوف الفخ اللي قدامك، تشوفه؟ طب ليه ما فتح اصلا؟ طيب اخر. معليش والله والله كنا سنون صغيرة كذا، ما ادري شلون. مو باينة. yep حلو. okay لا لا والله مو باين يا اخي. حلو okay شو اسوي الحين؟ هذه نيون اتوقع. خليني اجرب من يسار. ارفع الشاشة فوق، ارفع الشاشة لفوق. ما يحتاج، هذا نيون. احلى نيون يا شباب، لا تنسوا ال like عشان في النقطة. 2000 years later. استغفر الله. لا امزح، ترى امزح ها. شو كيف؟ كيف ما نمزح؟ شفتها؟ okay انا ضاغطها. ها؟ okay مرة جايب العيد. هاي okay كويس الحمد لله. طيب هذه 1 block jump. يا اخي انت شوي يا اخوي، والله مو باين ذا، والله مرة مو باين، بس لا تبلق يا اخوي. يلا روح، شكرا لك. حلو والله ما شفت الا على اخر لحظة قسم بالله. طيب اصبر، هذه خلينا نفكر فيها. What؟ Okay وداك. Okay ودانا عالم ثاني. لا شلون كذا؟ شلون تعديت النطه اللي انا نط؟ ها؟ والله يا اخي فكرته رهيبة، اقسم بالله، قسم بالله فكرته رهيبة. Damn. لا لا يا اخي فكرة التنقل قسم بالله عنده جامدة مرة مرة مرة. انت فهمت؟ اصبر اذا وصلت تفهم السالفة. يلا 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 والله هلا ابي. فهمت الحين السالفة؟ من الاخضر هناك وداك الاحمر وجابك، كانه في شيء كذا مخفي. كنا portal. Yep والله كنا Nether. شوفوا كيف. طيب شوف هنا لو تلاحظ انقز، قاعد تشوف نقزه غريبة. كنا في block. Yep في لا كان في شيء يدف يسحبك تحت. فخلينا نشوف، خليني بجرب انا اول واحد. اصبر. يشفط الجاذبية، قاعد تلاحظ؟ ايه Damn. والله صعبة ذي. من اول واحدة طحت. يو على اخر شيء قهر. Okay جبتها. يلا يا ريان. واحد. اهم شيء العدة بس. ايه انه زي اللي مضمونه الاولى. اجلد. Wow انت. Okay لا يكون في شيء. طيب هذه اتوقع واضحة. Okay. لا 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 لا. Okay والله بغيت ما اجيبها. اوه let's go. Okay طيب. Impulse. لا ما تبغى. اوه يمكن. اوه ارقى فوق، قاعد تلاحظ اللي فوق. Yep. Damn. يوه يوه وش صار؟ الو وش صار؟ Damn الفكرة. Wow. والله يا map رهيب. والله. والله رهيب مرة. تعال وينك؟ انا وصلت world 2. okay لازم ننط، لازم ننط، تقوى. الله nice. خيراً. والله فخامه، اقسم بالله. بديت على okay. طول انا. بدينا على طول. صديق. okay هنا بعدين هنا. ايش قاعد اطيح؟ okay هذه بدت الصعوبة شوي. لا لا لا، لازم نطه هي. اي شوف نطه ترجع بدت. اوه damn، مع اني نطيت مبكر بس okay. طيب 1 block jump. ها easy. شوف شلون جاية damn. اي هذا الزعلق هذه. ايوه. يا ساتر. okay الخمل الثلج الله ياك. سمعت صوت فخ انا. اي والله في فخ تحتك. let's go. طيب هذا باركور عادي صح؟ هذه سهلة. لا لا okay okay اصبر خلينا نوزن. طيب امشي امشي. والله صدمت والله كنت انطط بس. يلا يلا okay الحين ندخل عالم. yep. وش ذا؟ ها؟ ما ينفع انك مع بعض، ما ينفع روح انت اول. اوه لازم انط شكلها. والله اي لازم نطه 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 نطه، لا توقف. لا جني لا يا رب يا كريم. الله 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 الله. هنا يقول تحت، وش تحت؟ اوه في هذا. okay طيب يا اخي كيف ادري انه في فخ؟ ما اقدر ادري. ما يمديك تشوفهم انت هناك. شوفوني شوفوني. وين رحت؟ انا شبه. لا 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 لا. اوه من فوق نطيت على فوق انا. لا بس انه حتى ما ادري ايش اسوي بالضبط. انا ما دريت انه في حلقات فوق انك تمر منها. بسم الله. okay. اوه ما انط. حلو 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 حلو. اي انا هنا غلطت ونطيت يا اخي والله العظيم. راعي ال map اقسم بالله ال map رهيب رهيب. هذه ما فيها شيء، ما فيها شيء. روح. اوه ادعس. easy easy مرة والله. ما عليه، في اخر ثنتين شوية. okay okay مراوح. ها ليش طيحني؟ اصبر زحلق. ايوه okay انا قاعد اسوي قبل شوي. وشو؟ ملاحظ انت ال map الاول وش كان؟ world 1 لاما. لاما okay. الحين هذا البسكوت، ما ادري الظاهر هذا البسكوت، بعدين كل العوالم كل واحدة لها شيء. damn شوف grappler. هو اعطاك grappler. okay طيب كذا يعني ولا وش؟ توصل اتوقع عيونه اعتقد. اي والله عيونه. damn damn. wow wow يا ال map. wow يا ال map قسم بالله رهيب والله رهيب. ما فورتنايت هذه لعبه ثانية، هذه لعبه ثانية قسم بالله رهيب. بسم الله. ها okay الو خير. خير. الو لا سكيت بشيء. ها what والله غريب اقسم بالله. وين وش ذا التصميم؟ damn يا عيال damn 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 unbelievable. اقسم بالله damn. وش اللحسه؟ ايه وين اروح انا؟ ليه والله اني ناط على ذي. خلصتها الحمد لله. دقيقة اصبر لي انت وين رايح؟ ترى كل واحدة فيها نطة. هذه easy. الو اهلا اهلا. لا لين يرجع ال block. لين يرجع ال block. بوب تحمس الله يهديك. لا على بالي انه رجع. اوه جبتها اخيرا. الله ياخذك. وش دخل؟ اللي وراي انكسرت. القم القم ريان. يلا بسرعة في مفاجاة هنا. القم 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 القم. هذه ما فيها؟ ما انت بواصل. هذه ما فيها؟ فيها. اسمع صوت space انكسر يا رجل. عيال رابط تحت اللي يبغى يشتري space ريان. احسب نيون هذه. اقول له ادخل يروح من ورا. يا اخي استهبل انت. شوف شوف يا طيب شوف. wow. شكرا لك. القبع. انا ادري انه في افخاخ الاولى بس ما دريت عن الثانية. تا تا لا تا easy يا رجال. جاك شيء؟ wow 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 يا حسين جاك شيء؟ لا ما تاخذها، تحاول انك تبعد عنها، ما تطقها، خلها تروح، اذا راحت فوق راح. ايه اح. يلا انزل ارقى. easy يا رجال. كذا استعباط. ما ادري وين تروح فوق. okay. بسم الله. هذه ما ادري وين تروح فوق. كيف؟ اوه فيها ورا. اقطع ام الفهاوه. فوق ورا. حلو. الله. what. لا لا كذا استعباط. لا. وش السالفة؟ ليش علقت؟ اصلا ما يمديك. واخي لا تسوي block الله ياخذ ريزك. يا غشاش. ما غشيت. توقف على ذي تقول ما غشيت. والله عاد شوف يعني. اوه حط block هنا. لا لا حط block. ولا وقف فيها. الثانية اصقع في السقف اللي فوق. سقف الدائرة ذي، سقف الدائرة. اي صح عليك صح عليك. ايوه وزن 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 وزن. اي صح صح صح. يا سلام. خلاص الحين انزل طوالي. easy يا رجال، easy بعد سنتين. ام الحركة الخمني على بالي انه بيرجعني. وش ذا skin؟ هذا skin ايش يسمونه؟ هذا المخلوق اللي في البحر اللي حاط قزاز على وجهه، داخل فيه سمكة صغيرة ما ادري وش هي. ها okay. بروح يا تملكني ما ياخذ. ليش تطلق؟ تقدر تسوي ال human reaction. ما لهاش دخل. ما لهاش دخل. باركور الوضع. شوف انا اقول في القوقعة حقتها رايتني ما شفت طحت. رايتني؟ طيب وين اروح الحين؟ ها؟ وصلت الجزء البرتقالي. ليش اموت طيب؟ ليش اموت؟ ليش اموت؟ والله ليش اموت؟ الحين okay هنا بعدين. اي وصلني هالمرة بس قبل شوي ما وصلني. حلو. world 5 4 ايش صار؟ حبيبي الموت. الو والله اني تارك الماوس وقاعد يسوي مو قاعد يتحرك. yep yep yep. ايوه okay يا سلام. طيب وخر شوي. وش ذا؟ what ايش تحمست انت؟ ما ادري يا اخي جهاز lag جاء كذا ابغى يطير. الو okay الحمد لله. طيب هذا نيون اتوقع. حلو. الله يجربي الله ياخذه. طب انت قل لي طيب ما تسكت ما تسكت ما تكذب. اتوقع حركة ال تدري كيف؟ control. يقول jump through the window it's bigger than normal. 2000 years later. طيب ممكن توخر شوي؟ بس بس easy. كنا نتهاوش بس. اصبر ما في شيء على اليمين ولا سحبنا عليه احنا؟ wow على اليمين وش ما في شيء. الشمعات دائما تعطيك شيء فهمت؟ والله العظيم واقف ما تحركت. يسار يمين. بغيت تقول يسار ضرب الغانمية بس مو الحين محيفره كذا ولا؟ الظاهر محيفره حافظ الله. الا والله محيفره. dropper الله والله dropper يقطع شكله يقطع شكله. شلون ما مت انا؟ والله العظيم انها اسطورة. انا سلم سلم سلم. ابغى ارجع يا اخي شلون؟ خلاص خلاص خلاص. damn damn okay damn. اي ذيك المرة لعبت زي كذا انا الدرج بس هذا وش ذا؟ اوه نسيت شيء. ما ادري ليش الدرج في فورتنايت وليش صوته كذا؟ what يا اخي تصميم رهيب. انا شايف زي كذا بس هذا تصميمه قسم بالله انه رهيب والله اسطورة. okay والله اسطورة. وين وصلنا؟ شوف اللي ورانا. okay اوه عرفت skin. ها؟ الو على بالي خليني انط. هذا skin ذاك ال slimy. اوه عرفت المائي ذا ما ادري شلون زحلق الوضع. وقف النص ايوه والله ما ادري كيف وصلت يا وحش. حلو. Easy يا رجال. Okay ايش؟ اصبر اصبر، هنا في شيء. وخر. ايه okay. اوه damn. يوصل. كفو. شكلك ارتعت قسم بالله، الصوت روعني. وش ذا؟ Okay ايش ذا ال map؟ لا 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 لا، شوف اللي بعدها، خلينا نوقف ناظر. اي okay حلو. وقف وقف وقف، ناظر. عقبات شفت؟ Damn يا اخي الالوان حقته كل شيء كل شيء كل شيء تتعب تتعب قسم بالله. اها اقولك عقبات ما تفهم. معك مشكلة. ما ادري من اللي ما يفهم. Okay ايش اللقلقه اللي قاعد تصير؟ والله لقلقه. لا والله قهر قسم بالله لقلقه. لا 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 لا. اخيرا يا رجل اخيرا. وخر طيب. اجلي وخر. صمخني تسميه. ايه ليه خليني قاعد انكز؟ شوف انكز وش تقول انت؟ Okay ها Okay What؟ استرفت وانا قدامنا. انا ملاحظ فخ اكلني بعد. حلو كمل كمل. لا توقعت والله اني توقعت. هي وش كان skin الماضي؟ ايه المويه السلايم. Okay. Okay هذه اتوقع اني انزل. لا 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 يا ساتر يا اخي. الله كيف ال map كيف يستوعب ال teleport ات؟ ما ادري كيف 100,000 بس استخدمها. يا ساتر. ها Grappler. Do not open the llamas. Okay لا تفتح اللاما. Grappler يعني كذا. Yep تحرك لين بس والله نهايتها جامدة. شوف كيف اعطى البوابة. شوف البوابة يا ساتر. الله الله. Okay يلا بسم الله. هنا الو الو. What is this؟ وش ال launch pad ذي؟ ايه Damn enjoy the view free level. يا عيال شوفوا كيف damn والله اسطورة اقسم بالله. شيء يا اخي. يا الله اخر شيء skeleton. هذا skeleton. Okay يلا راح. لا لا اصبر كيفك. اصبر كيفك. يقطع والله عندي اسطورة، والله عندي اسطورة. عليش الصراخ. Word كامل. لا تروح الحين بتموت. Yep. What؟ ها؟ شيك ها؟ شيك شو الواسطة ذي؟ Okay okay easy يا رجال. Easy easy. انا شوي تحمست مشيت. Okay what؟ طيب وهذا اخر مرحلة سلوم قاعد تشوفها هناك. Yep والله ما انتبهت. الله don't touch your control. اوه خله. اوه map build نهاية ال map. Damn damn الحركة اقسم بالله العظيم ان اطلق map تقريبا لعبته في Fortnite بدون مبالغه والله العظيم. من ناحية تصاميم، من ناحية افكار، من ناحية كذا افضل map ممكن تلعبه والله جد. مع اني قلت على map ات قبل بس هذا شيء ثاني. تكفي يا اخي البوابات اللي يسويها وال teleport ات، حركة الافخاخ، حركة ذا ما جاب الافخاخ بشكل خايس يخيس ال map، لا حطها جوا شيء تمر كذا خلاص كنا ضبابه اللي وراك. البوابة لحالها رهيبة. GG شو حركة GG بعد damn. ايه لامات لاما من سدحه. شوف اللاما صغيرة مرة. هذه map ات الثانية والله. Thank you thank you thank you والله map رهيب مرة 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 تستهبل. New death run. شوف شو البوابة اقسم بالله خاق معها انا. شوف كيف يسويها والله رهيبة يا اخي. لاحظ ان اللامات حطها على ال spawn ات هذه كيف يسويها كيف. Okay عاد من جديد انا. والله حلوة والله حلوة. عموما بس هذا كان مقطع اليوم، ان شاء الله المقطع عجبكم. Like ما تنسون زر ال like، قناة ريان في ال description، code map في ال description اللي يبغى يلعبها يعني. Map رهيب رهيب والله رهيب. فبس اشوفكم على خير، سلام.